نربح ونطوروا. اسمع باش يزيدوا يفهموا كدا هذه الطريقه بالك نلحقها لهم. تتطلب تكوين، تتطلب ماتيريال، تشري انفستيسمون. اسمه مشروع هو عباره عن مشروع. وكل حاجه على بالك عندها ثمن. قلت لك الجمل هيك اوروبا ثمن باهظ، ثمن غالي بزاف. ربي يقدرك ان شاء الله. ان شاء الله ربي يا خويا رانا في الخدمه ان شاء الله. دوك نزيدو نتلاقاو بك ان شاء الله خونا محفوظ، نهضروا في كيما يكون في العلم تاعكم. الخطرات الجايه راح نديروا حلقات مع خونا محفوظ، نهضروا على الامراض الاخرى. ميغا باكتيري كان المرض راه مهبلهم ميغا باكتيري، راه مهبلهم بزاف الميغا باكتيري. اليوم شغل درناها خصيصا تاع دواء باش نعرفوا واش التشكيله اللي عندنا كذا. من الخطره الجايه ان شاء الله باذن الله نديروا لهم حلقات، كل مرض نديروا له حلقه تاعو. في هذا الاسبوع ان شاء الله نديروا تاع الميغا باكتيري، الكوكسيديا، سالمونيلا، وطرق العلاج. نسمع نديروا نطرقوا بزاف امور. الفاش، القمل، كاين بزاف. كاين راه عندنا مشروع في طريقه اخرى في العلاج وهي ادويه طبيعيه. ان شاء الله حتى عندك تشكيله طبيعيه كيميائي. كل اسبوع ان شاء الله تلقى عندي جديد في الدواء. ما وريتلكش كل شيء باسكو ماهوش عندي كل شيء. لظروف ماهوش يلحق الدواء كما ينبغي الحال مع الحاله راهي. وكاين لجميع كاين ادويه ماشي معناتها رخيصه ماشي مليحه، بالعكس. ونقدروا ننصحوا بها الاخر. تكون ادويه غاليه كاين دي فوا لا دي فوا نطيحوا في دواء غالي، دواء رخيص، بصح لقاو الفعاليه تاع الرخيص غير نتاع الغالي. شغل دي فوا لقاو بلي العلامه التجاريه تلعب دور في ثمن الدواء. صح. هذه هي اللي لقاوها هكذا. كاين بزاف امثله. هذه فني المربي يعطيك التجربه تاعو، يعطيك الروتور، يقول لك استعملت هذا واستعملت هذا وفينالمون هذا ما لي نتيجه. تعرفوا من عند المربي باش نشوفوا. كيما لهنا تشكيله تاع الدواء نديروا هكذا نظره خفيفه برك هكذا واش الدواء اللي عندك هكذا باش يعرفوا المربيين تاعنا. احكينا مثال على مشكل تاع الكبد ولا الكبده. كاين مشكل كبير، كاين شحال كاين هذا البيطاكول. هذا راد هاي القرعه الطارونه هذا تاع الكبد بيتاكول فوا باش يعرفوه. هاوليك باش معبأ من هذا المعبأ. ربي يبارك. باغ اكزومبل كاين نوع اخر كالسيكولينا، هذا معروف في قارورات صغار. كاين صغار تسمى على حسب القدره الشرائيه تاع المربي. كاين باغ اكزومبل مثال اخر هذا الفيتوبيل امكا. فيتوبيل هذا دواء جبناه من الخارج. هذا انا شخصيا استعملته. هذا مكمل غذائي يلعب دور باش ازاله التسمم الكبدي والهضمي كقطع طبيعي. اسمع هو عباره عن مكمل غذائي يزيل التسمم. كاين خلصنا برك من الاوسيكولين قلناها في قارورات صغار. ربي يبارك. كاين باغ اكزومبل سبيسيال فوا. شوف راه عندنا 4 ادويه. عندي سؤال ربما هو يكون بالك يدير لك شويه احراج شويه محفوظ كذا. نعرفوا باللي الاوسيكولين هو عباره عن دواء اللون تاعو شفاف. لو كنشوفوا الراد نلقاوه احمر عاود لك لاكولار تاعو الفوق احمر هكذا. وشنو هو ديك الماده اللي خلات هذا احمر وهذا شفاف؟ هذا يكون سيرمون سي سكري بروفيسيونيل. هما شركه هذا داخل في السر تاعهم. ما تقدرش تعرف كل شركه واش راهي تخدم. شوف هادوما باش تشوف باللي الادويه باش تعالج الكبد كاين بزاف. كاين افيكول ثاني معبأ في قارورات معروف كل كاع متحدين ومتشاركين في ماده الكولين. كامل فيهم الكولين. كل واحد واش هو عباره عن كولين وفيها تن فيتامينات وكذا مواد واحده اخرين هذا. باسكو على بالك واش يصرى للكبد يولي من يمرض الكبده وتتشحم تولي سورتو الا كانت في مرحله متقدمه. الكبده عندها دور تخزين، يعني يولي ما تقدر تخزن الفيتامينات، ما تقدر تخزن والو. لازم انت توفر لها باغ اكزومبل تدي التكوين تاع الاوسيكولين ولا كالسيكولينا. كالسي ديجا فيها الكالسيوم. توفر انت الكبده هذيك الامور اللي تحتاجها. كاين برودوي اخر هذا مع اسمه تيزانا. هذا خدمت به. هذا انت عطيته لك انا طال نتيجه اسمه هو مكمل. نتيجه قرب بثمن باغ اكزومبل عن بالي تشبه على الاوسيكولين هي اوسيفيرول لا فيتامين او. اسمعني نشوف فيك التشكيله لاباس بها ربي يبارك. كاين هذا خرج جديد جبناه اسمه الكترول. هذا شركه راد عباره عن مزيج من الاملاح المعدنيه زائد سكر العنب لو ديكروز.
هذا اللي حكيت تبولاتير نو؟ لا، هذا من تكون في حاله اسهال، والاسهال يكون ماء شفاف. يعني راه عندك فقدان الماء، واش راح يعطيك نتيجه؟ راح يعطي لك تسيف في العصفور وينشف الماء تاعو، اسمها ديزيداتاسيون. على بها لازم نعوضوه بالاملاح المعدنيه باش ما يموتلكش. راكم تسمعوا مليح، قال لكم هذا عباره عن كي يكون تسيف مع اسهال، يكون عنده لون ابيض. التسيف راهي المرحله الاخيره. اي والله صعب يبدا بالاسهال، والاسهال الفرق بينه وبين الاخر تلقاه شفاف ماء. اي والله الطايره ويزق لك في الماء شفاف. واش نديروا هنا؟ لازم نخفوا الماء اللي ضاع بالاملاح المعدنيه في الجسم تاع الطير، كيما الطفل الصغير. بارك الله فيك. الطفل الصغير تكون عنده دياري يموت لك، ينشف من الماء. الطير نفس الشيء، ومن علامات باللي ينشف تسيف عندها النتيجه عن الاسهال. هذا شغل كيما يقولوا غروسو مودو. المره الجايه نزيدوا نوريو ان شاء الله بربي. تسمى دوكا اللي خصو دواء ولا خصو استفسار، راني حاط لكم الرقم في بدايه الفيديو تاع خونا محفوظ. خويا محفوظ عندك ثاني هذا شفتو قبيله وريتوه لي، هذا عباره القمله تاع القمله. شنو الفرق وشنو هو؟ باش تشوف بلي هذه القاروره الاصليه، هذه القاروره الاصليه. هذا دواء مركز 1%. مركز لازم يولي 0.1%. 0.1. يعطيك صح. تسمى هذه القاروره الاصليه. الاصليه. نستعملوه في امان، لانه 20 قطره من هذا يعادل 1 مليلتر. 1 مليلتر من ليفرميكين يقدر يعالج لك باريكم كبش يوزن 50 كيلو. الناس ما فرق تاع ميزان. فرق تاع ميزان. ثلاث القطرات للطير. اي والله. يموت لك العصفور بليفرميكين او شيء قوي صح، يعطيك نتيجه في الفاش مليحه وشنو في نفس الوقت تغلط صح يقتلك لانه هذا لهذا الشيء نهبطوا له في التركيز تاعو. ربي يبارك. كاين المكملات هذوك افنتين نفس الشيء نشروهم من الاخر نعمروهم في البلاد ماركس. بعد الماركس انا نشوف فيهم. كاين دي برودوي باغ اكزومبل تاع لامبورطاسيون كيما هذوم باش مشاكل تاع تهويه او تنفس عن طريق الاعشاب، تلقى فيهم ماده دواء طبيعي. شركه ايطاليه. بروبليم هذا ازماتيك ولا بروبليم تاع لازم عن طريق ادويه طبيعيه. طبيعي هذا طبيعيه. عندهم كوكسيديو تاع كوكسيديا نعم. شركه ثانيه معروفه عالميا شيمي فارما. لا هذا ماشي بالاعشاب، هذا برك هذا اللي بالاعشاب. باسكو دوكا ماذا بينا احنا نبدلوا طريقه كيما نلقاو باغ اكزومبل البرونكس راهو يداوي الالتهاب الرئتين وكذا عن طريق اعشاب. دوك احنا باغ اكزومبل كاين ناس ثاني انا واش ما نحبش الناس ما تصارحكش، يعطيك اسم اخر ويدير لك حاجه اخرى ويقول لك هذا كذا كاين اسمها دير تعبئه ماشي اسمها تلقى عنوان تاع منتوج والداخل منتوج واحد اخر. الا من رحم ربي. هذه هي. حنا رانا ماشي انا نزكيو فيك خونا محفوظ، انا عرفتك انسان ما شاء الله. ربي يبارك. على بها راني ننصح فيك. اسمها لي عنده حب يشري دواء ولا عفسه اسمها الدواء بيطري. هاوليك ما شاء الله عنده تشكيله اسمها كامله خونا محفوظ. كاين الرقم تاعو تقدروا تتصلوا به. مازال ان شاء الله. وكاين كما قلنا خونا محفوظ كاين لي برودوي واحد اخرين مازال ما لحقوش. راح يدخلوا هذا الاسبوع. راهم داخلين ان شاء الله. لي برودوي كاع اسمها اصل تاعهم اوروبي كامل اوروبي. بالمرحله اللي رانا فيها باش نتحدى الناس ولا من الصعب جدا باش تلقى الدواء ويقول لك اصلي وهو جاي بين الحدود مغلوقه ما كانش. اي والله. هاك تدخل كميه قليله. احنا رانا نشوفوا مثال حي هاو الدياشات عن طريق الدياشات نورمالمون نلقاو ميم لاطات وقت جاتنا وكذا الكل يلحق. وهذا يدوا عليك بزاف غالي 5 كيلو تقام لك 2 ملايين درهم. 2 ملايين تسمى كولي ب 2 ملايين. تعمر واش انا كل اسبوع يلحق. ربي يوفق ان شاء الله. هكذا باش ان شاء الله تسهل عليكم باش تسهل علينا. الله يحفظك. شكرا. الله يهنيك. واليوم طويله كما يقول لك ان شاء الله احنا نفرحوا الناس اللي تدي علينا الدواء تاعنا قبل كل شيء. انا هذا هو الهدف تاعي. من يروح انسان ويدعي لي دعوه الخير هذا هو صح.
ما جاتش في المال، ما جاتش في الماده، ما جاتش في الأطفال. لا ربي يوفق والله، غير نتمنى لك غير الخير ان شاء الله. هيدا باذن الله تعالى. حنا ماذا بيا انا اصلا ماذا بيا الامنيه تاعي لازم نتعلم اكثر من هذه ونديروا تخصص كبير ان شاء الله. ربي يوفق. حنا ماذا بينا يكون عندنا بيطري متخصص في هذا المجال باذن الله باذن الله. هيدا يسهل علينا امور، باسكو حنا ميم التجربه تاعنا وحدها ما تكفيش، ما غير تجربه في الميدان كما قلت نتايا. انا حنا المربيين وكاين خطرات ولا غير تلف علينا الامور في تشخيص بعض الامراض، خاصه كي يكون الطير عنده شهمه ويكون المرض تحت الشهمه في الاخر تاعو. هذاك هو سما الطير. معليش توتفاسو حنا دوك نتلاقاو عند الاذان، حنا دوك نتلاقاو وان شاء الله الخطره الجايه نهضروا على الامراض ان شاء الله باذن الله. نحكيو على الميغا بكتيريا، نحكيو على الميغا بكتيريا، هو يكون الدرس تاعنا الاول سما في الميغا بكتيريا. انتظرونا في الفيديو ان شاء الله الجايين. نقول لك يعطيك الصحه اخونا محفوظ، بارك الله فيك، يعطيك الصحه على الاستقبال، يعطيك الصحه على التواضع تاعك تان يا خويا، بارك الله فيك. والخوتنا كاش استفسار ولا عف ساعتكم الرقم تاعو تقدروا تتصلوا به، والسلام عليكم.